الله اكبر. الله يهديك اصاحبي. اخويا اخويا، واش انت حمق؟ يقول لي واش حمق، واش مزرنين؟ اسمعني، واش نضربك؟ واش دار لي؟ علاش نحشي لك دماغك؟ علاش اصاحبي؟ علاش؟ اخلا رزق اصاحبي، شنو اللي جاي يهرس لي صاحبي؟ الله. خويا خويا خويا. دبر عليا يا صاحبي. والله شافيك اخويا، هذا مريض وقيله. ما بغيناش اصاحبي المشكل، واش نمشيو للحبس؟ واش قلت لي اخويا؟ خويا. شوية اخويا عليك. ها؟ شوية بشوية عليك، ما كاينك لاباس؟ أخويا؟ شي طويجين، شي حاجة؟ ما فهمتكش. بغيتي شي حاجة ما تلقيتهاش، انا نمدها لك. انا نجبد لك باش ما تهرش شي حاجة. ما عرفتيش شكون انا وقيله. شكون اخويا انت؟ انا راه client. مرحبا بك العزيز. ترحب بك الجنه. مرحبا بك، الله يفهم. وشوف، علاش ما بغيتيش تنقل معايا؟ اي ماشي كتقرقب هكا وهكا، يعطيني اخويا شي حاجة نجبدها لخويا. دابا ما خصنيش نقرقب. لا، عاد تمشي تهرس لي شي حاجة مع كلشي. بغيت نقول الخير. ورحنا ولاد الخير. شوف، انا ما عنديش الهضرة بزاف، انا جاي، شوف. بس. انا جاي نتقدى شي طويجن للمدام. مرحبا. دابا المدام وصلتني. كاين هذا النوع هذا شي. لا، انا نقلب، شوف، انا نقرب لراسي. خذ راسك. الله يرحم والديك. اللي بغيتي. وبلا ما بقى تبعني. وكاين هذا النوع هذا اللي هنا، مرحبا. اما انا نقلب راسي، انا فهمتي، انا عزيز عليا نقلب راسي. ايوا، وشوف، علاش تقلقتي؟ لا. لا، وقف وقف، لا client، شوف واش كيدخل ال client. انا ما خصنيش تبقى جالس. مرحبا. ايوا، احتراماتي، خصك تحترمني، توقف. مرحبا يا. واش بحال، لا، شوف بحال جلستي. لا، بغيتي نشرب. لا، ما جلستي باقي. لا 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 لا، الله يرحم الوالدين ما تجلسش حدي، انا كاين في المحل، انت ما تجلسش، الله يرحم الوالدين. دابا انا راه غنتقدى، فهمتيني؟ مرحبا. انا راه غنتقدى وانا غنشري، وانت وقف حدايا باش نسولك، انا من حقي نسولك. مرحبا. وخا فيا الهضرة. مرحبا. ما نعرف. حط وجهي، هذا زوين هذا. مخير لا عمر هذا. واش انت حمق اخويا؟ اصاحبي واش هبيل؟ حشومه عليك. وراه بنتي لي هبيله. علاش هبيل اخويا؟ وحنا كان الناس هاكي كيقلب. واش لا، انا اش نقول لك؟ ياك انا غنخلصك. ما تخلص. شحال داير؟ داير 30 درهم. ماشي شغلك، انا غنخلصك. هندر معايا الثمن زوين. ونقص لك، نحيد لك يا تهلا فيا. داير معاك. الله يرحم الوالدين. شوف شوف ديك اللعبة خايله، راه هي، راه شوف شوف، راه ديك الطويج، راه ولا لا، ديك الطويج راه واش شتيه؟ راه هذاك عجبني. الله اكبر، شنو درتي يا صاحبي؟ ها؟ واش انا عاد فاتح صاحبي؟ الله يهديك اصاحبي، انا عاد فاتح المحل، مازال ما ترزقناش الله، مازال صاحبي. الله يهديك اصاحبي، راه عندنا والدينا كنخدموا عليهم، عندنا اخويا الله يهديك، عندنا السيارة حنا دابا. كنت عليا واقيلا شتي. وضيعتيني اخويا. واش سبحان الله. ما نبيعش ونشري معاك انا كاع اصاحبي، الله يهديك اصاحبي تدبر. وصاحبتي خويا. الله يهديك اخويا. والله يهديك انت خويا. اخويا، سبحان الله. خصنا مشاكل، الله يرحم. ولا سبحان الله. نخدموا على راسنا، ما خصنا مشاكل. واش ما كدوز معايا؟ وضيعتيني في طاجين اصاحبي. وانا client. وانت client اخويا، واخا تكون client زوين عليا احسن. صافي اخويا، انا شوف لا. صافي شرب اخويا، انا ما غاديش نشري. خويا خويا. خويا. يجزاك بخير. لا شوف. الله يفهم عمرك استاذ. ما تديش عليا، شوف نقول لك واحد الهضرة. خويا خويا، ما نبيعش ونشري معاك اخويا. نقول واحد الهضرة. دابا انا الله يشافيك، الله يشافي جميع المسلمين. مرة كيجيني بوتفتاف. فهمتيني؟ الله يشافيك اخويا. هكاك اخويا، باغي زوين. هذا الشيء ديال وليداتنا. مسكين. انت اخويا تضيعني. وصافي اسمح لي، دابا باقي يشري. مرحبا سيدي. يرحم بها الوالدين. شي تقلقتي واقيلا؟ وراه تقلقت اخويا. وفيا بوتفتاف مرة كيجيني. وبالشفاء بالشفاء. الله يشافيك، الله يشافيك اخويا، الله يشافيك، الله يحفظك، الله يحفظك ليا. علاش تقلقتي واقيلا؟ وراه ضروري نتقلق، انت هرستي لي طاجين اصاحبي. واش كدير هادشي؟ واش كدير اخويا؟ اخويا وما عندكش صداق عاوتاني مهرسنا هذا بحال الاخر. لا كنسمع النغمة. وحنا قلنا ميكنا سيدي هذاك. لا كنسمع النغمة الشريف. شوف اسمعني اسمعني اسمعني. انا عوار ما كنسمعش. اسمعني دابا خويا، قول سبحان الله. سبحان الله العظيم. دابا انت ملي كتمشي تشري حاجة تقلب على خاطرك. خذ، ولكن بلا هرس. وما كنهرش انا. وراك كتضيعني يا صاحبي. ها؟ وراك كتضيعني. هذه غير زلقات. وهذيك نقولوا سيدي ليس حنا ما نتخلصوش منك. الله يرحم الوالدين. لا دير خير. ولكن حاول لي على السلعة. لا دابا هاد الضربة هذه الضربة ديال الحريفيه، انا راه حريفي. راه حريفي قديم، هادشي ديال الفخار. راه باش كيجي الرمايك انا. تبارك الله. انا تصدر لاسبانيا وتصدر لفرنسا، فهمتيني؟ في ايامات المخار. كنت كديهم في الباطا ولا في الباخرة؟ لا في الباخرة. فهمتيني؟ كنت كديهم في الكوطير انا. واش عندك تحقرني؟ لا. هكا نقلب انا. لا شوف، راه الراجل ما كيتحقرش. واش شريف والله خويا شوف. اخوت شنو بغيتي؟ وقول سبحان الله. سبحان الله العظيم. ماشي بغيت تخلقتي اخويا. شوف شوف شوف. صبتيني اخويا، ولا تنيرفيس بالله. لا ما تنيرفاش. الله يرحم، والله يرحم الوالدين. قول سبحان الله، قول سبحان الله، قول سبحان الله، سبحان الله العظيم، قول سبحان الله، سبحان الله. ما تخلق ما والو. يلاه شوف اللي بغيتي. واحد اللعيبة، شوف ديك المغرب ديال الخشب. هذيك ديال العرعار. ديال العرعار. الله اكبر الله اكبر. اخويا. خويا. اخويا سير بحالك. خويا شنو اللي لقات ليا؟ اخويا انت واش مصيفطك ليا شي واحد؟ شكون اللي مصيفطك ليا؟ اللي كتلعب مرة. انت جيتي لي ماشي normal، شميت فيك شي ريحه اخويا. انت ماشي normal. شميت فيك شي ريحه. شو مالك اخويا؟ انت بحال اللي حمق اخويا. والله يهديك اصاحبي. واش لقات لي؟ وانت هي الاولى زلقات، قلنا ماشي مشكل ما نغرموكش، انا واحد اخرى نغرمو. من بنتي لي دريويش وقلتي لي مريض ما بغيتش نغرم. اخويا انا تنقول لك اخويا راه سير اخويا خويا يهديك اصاحبي. اخويا ماشي مشكل اخويا كتجري عليا. لا دبر عليا. كتجري عليا اخويا. اخويا راك هرستي لي الطاجين الاول والطاجين الثاني والشحمق اصاحبي. انت بعقلك. وراه انا اخويا الله يهديك. اخويا اسمعني. شكون صيفطك ليا؟ يقول لي شكون صيفطك. انا رسالة غيصيفطوني اخويا. وراك message اخويا دابا انت. سبحان الله اخويا، سبحان الله. سبحان الله اخويا. كتجري على ال client. دبر عليا اصاحبي. الله يشافيك اخويا، مريض وقيله. ما بغيناش اصاحبي المشكل، واش نمشيو للحبس؟ زلقات لي اخويا. واخويا تزلق لك الاولى الثانية ولا الطبيب يشافيك اصاحبي. كترعى تنور ليا. واصاحبي راني كنتعصب اصاحبي. اصاحبي شوف ورب صاحبي كيعرق. ورب اخويا ما تعصبش. يهديك اصاحبي راه اصاحبي. سبحان الله. سبحان الله العظيم. الاعصاب كيمرضوا. وراه كيمرضوا اصاحبي. راه صافي اخويا خليني نشري. دابا شوف الاول سمحت لك فيه، الثاني غتخلصوا. ها؟ الثاني غتخلصوا. سبحان الله. خليني نشري. يلا سيدي مرحبا. وتخلقتي اخويا. والله مرحبا. ما تخلص ولا حشومه. لا حقرتيني. حشومه. حقرك. دابا نشري. خذ اخويا. الله يحفظك ليا. ما تخفرهاش معايا اخويا، انا درويش. انا درويش اخويا، درويش. لا حول ولا قوة الا بالله. ما تشوفش ندري. لا حول ولا قوة. شوف شنو هرسنا هذا عاوتاني اصاحبي. الله يهديك اصاحبي. اخويا واش انت حمق؟ يقول لي واش حمق؟ واش مزرنان؟ ها؟ واش ما شربتش الدواء ديالك؟ اخويا كنقلب ما نقلبش. واخويا راه تمشي تزق عاوتاني مهرس لي شي حاجة. صافي اخويا ما تخلقش من شوف انت ما تخلقش. دابزو انا وياك. لا ما ندابزوش. ايوا هادشي اللي كتقلب. لا ما تعصبش. وراني تعصبت. ما تعصبتش واقيلا. وراني تنيرفيت اخويا. ما تنيرفا. اخويا دابا فكنا. سبحان الله. فكنا خلي اخويا. سبحان الله. خويا انت شوف ما تخلقش مني انا شوية شوية بيه. ديك الطويصه ديال الفخر راه هي عجبتني، راه عليا الله عزك. الله يحفظك الله يحفظك. الله اكبر صاحبي. الله خويا انا الدنيا راه اسمح لي انا غنمشي لحالي صافي. اسمع اطلق مني. الاولى سمحت لك فيها خلصهم دابا بثلاثة عياقه ولا غندوخك دابا. شنو ندوخني اخويا؟ غنضربك اصاحبي. غنضربني. غنتعدى عليك. غنتكرفص عليك. عندك ديك المك الطاسيه الصحة ديالك نقول لك يعني انت كتزيد عليا خليني نمشي بحالي. ودابا انا واش اخويا دقيقة شوف شنو غنشرح لك. اش غدير؟ اش ما غدير؟ اش ما غدير اخويا؟ طلقني بحالي. اش غتضربني اخويا؟ اسمع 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 اخويا اسمع. شنو ضربتني ولا؟ ضربتك بالله يا صاحبي. اش ضربتني يا صاحبي؟ خدم معاك المضرب. اش ضربتني؟ انا نزل الموس نضرب. اش ضربني علاش؟ صاحبي لا الله يتسربط ابو. اسمعني تقول كيفاش كتعرف client. واش منك تغلط في client اللي نربح معاه الفلوس، اللي غنصور معاه المادة. انت طلعت معايا يجي يهرس لي بحال هكا، دير امهم بحال هكا. عرفتيني يا صاحبي. اسمع الشريف الشريف صاحبي ولا؟ اسمعني نضربك. اش دار لي؟ نحشي لك دماغك. علاش يا صاحبي علاش؟ اخلا رزق اصاحبي. واش انا اللي جاي يهرس لي يا صاحبي؟ علاش لا ضعيف؟ دبر عليا يا صاحبي. عندك صاحبي فيك الهضرة صاحبي. فيك الهضرة صاحبي. انت اللي فيك الهضرة دابا. وزير شوية عاونو. اسمع اسمع شوف شوف خويا خويا كمل كمل خويا خويا شوف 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 اضحك معاك اضحك معاك. انا راني خويا يا صاحبي خويا الله يعزك. المرض المرض الله يهديك الزوير صاحبي دايرنا هاد المهزلة صاحبي. اضحك معاك اخويا. باش غادي نزق ضاربو شكون دابا ضربتو صاحبي؟ بغينا نضحكوا. الله يهديك اصاحبي الزوير اصاحبي. الله طلع لهاد الشيخ. اجي اجي اجي. المهم المهم الله يحفظك الله يحفظك الله يعزك. لا صاحبي انا خويا خويا ما تقلق ما والو والله الا عصبتوني اخويا. خوك هو هذا ياك. هذا خوك. انا شربوا قهوة ديالنا اخويا. واسمح لي الله يعزك. لا ما صاحبي ما راه عجبتنيش. صاحبك ها هو. زعما زوير صاحبي انا قلت له انا عصبت القاع عرفت شي واحد هذاك اخويا منك لا اخويا هذا منك لي اخويا. والله سخنتي لي دمي بالله اخويا. شو كيعرف عرق عرق. شو اخوتي والله الا عرق بالله صاحبي الا عرق. اسمح لي اسمح لي الله. هاني اخويا من جهة زهير ماشي مشكل. قول لي اخويا خلينا نشر هذا الفيديو في فيسبوك يوتيوب تيك توك. خذ راحتك اخويا. هاني من جيت من جهة زهير هاني الدنيا هانيه اخويا. نسولك بالنسبة اخويا الاثمنه اللي داير انت في هذا الفخار. اخويا كاينين اثمنه مزيانين متناول الدراوش والناس اللي كتبيع اثمنه عندنا بحال هادو ديال القهوة. هادي شحال اخويا؟ هادي اخويا كنبيعو حنايا هنا 20 درهم ثمن مزيان، احسن ثمن في فاس واحسن محل في فاس. كديروا الجملة ولا لا؟ كنديروا الجملة وكنديروا التقسيط كنديروا كلشي. واللي بغى يجي عندكم فين كاين نتوما؟ حنا كاينين في بن سوده حدا ال rond-point شاباط. حدا ال rond-point ديال شاباط الاخوان. كدور على التجاري نيشان. بوليزاسيون اخويا ادريس. اش كاين اخويا ال rond-point شاباط معروف. ال rond-point ديال شاباط غتجيو بحال اللي غادي للجهة الخيرية. احنا راه حدا الكاش بليس مون نضادر باب فدوه. ها Cash Plus حدانا حنا في كل شيء. اثمنه منيح هاد الفخار اسفي، اللي بغى الفخار اسفي مرحبا به. فخار أسفي. اثمنه بالجملة. وكيف ما سمعتوا الاخوان، الناس ديال فاس الناس الجالية مرحبا بكم. والناس الجالية، راه على من ما قلبتي الزواق، الديكورات، داكشي ديال اسفي، اللهم بارك، داكشي غزال تبارك الله، مأنتك وغزال. وكذلك عاوتاني الناس البيصاره، الناس ديال طويجنات كذا، اللعيبات، بلا ما نقول لكم الاخوان كلشي كاين هنايا. وخويا ادريس راه الصبار، هادشي كلشي على عينيكم، راه الصبار اخويا، راه رسنا ليه ثلاثة ديال البياسات. هاني زوين، هرس اربعة واحدة اخرين، هرس اربعة واحدة. الله يعزك، هادشي اللي كاين اخوتي، وقطع الله يدير الخير.